أقدم لكم من قناتنا الجديد الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من المسلمين هذا الفيديو. شكرا على الاشتراك. لم يحفظ التاريخ اسمها، لكنه حفظ فعلها. امرأة صالحة مسكينة تحدت فرعون وجبروته، ما ضعفت وما استكانت، بل قدمت أرواح صغارها الخمسة في سبيل الله، وما اكتفت بل قدمت روحها أيضا. إليكم القصة. في ظل ملك فرعون كانت هناك امرأة صالحة، زوجها مقرب من فرعون، وهي خادمة ومربية لبنات فرعون، من الله عليهما بالإيمان. فلم يلبث زوجها أن علم فرعون بإيمانه فقتله. وظلت الزوجة تعمل في بيت فرعون، تمشط بناته وتنفق على أولادها الخمسة، تطعمهم كما تطعم الطير أفراخها. ذات يوم بينما كانت تمشط ابنة فرعون، وقع المشط من يدها فقالت: بسم الله. فقالت ابنة فرعون: الله، هل تقصدين أبي؟ فصاحت الماشطة بابنة فرعون: كلا، بل الله ربي وربك ورب أبيك. فتعجبت البنت أن يعبد غير أبيها، ثم أخبرت أباها بذلك، فعجب فرعون أن يوجد في قصره من يعبد غيره، فدعا بها وقال لها: من ربك؟ قالت: ربي وربك الله. فأمرها بالرجوع عن دينها، وحبسها وضربها، فلم ترجع عن دينها. فأمر فرعون بقدر من نحاس فملئت بالزيت، ثم أحمي حتى غلى، أوقفها أمام هذا القدر. فلما رأت العذاب أيقنت أنما هي نفس واحدة تخرج وتلقى الله تعالى. فعلم فرعون أن أحب الناس إليها أولادها الخمسة، فأراد أن يزيد في عذابها، فأحضر الأطفال الخمسة تدور أعينهم خائفين لا يدرون إلى أين يساقون. فلما رأوا أمهم تعلقوا بها يبكون، فانكبت عليهم تقبلهم وتشمهم وتبكي، وأخذت أصغرهم وضمته إلى صدرها وألقمته ثديها. فلما رأى فرعون هذا المنظر أمر بأكبرهم، فجره الجنود وهو يصيح بأمه ويستغيث، ويسترحم الجنود ويتوسل إلى فرعون ويحاول الفكاك والهرب، وينادي إخوته الصغار، ويضرب الجنود بيديه الصغيرتين وهم يصفعونه ويدفعونه، وأمه تنظر إليه وتودعه. فما هي إلا لحظات حتى ألقي في الزيت، والأم تبكي وتنظر، وإخوته يغطون أعينهم بأيديهم. وبعد أن ذاب لحمه من على جسمه النحيل وطافت عظامه بيضاء فوق الزيت، نظر إليها فرعون وأمرها بالكفر بالله، فأبت عليه ذلك. فغضب فرعون وأمر بولدها الثاني، ثم الثالث، فالرابع، واختلطت عظام الأولاد في ذلك القدر، والأم تبكي وتتقطع لفراقهم، لكنها جاهدت نفسها أن تتجلد وتتماسك، ولم يبق من أولادها إلا ذلك الطفل الرضيع. فالتفت الجنود إليها وتدافعوا عليها وانتزعوه من بين يديها. صرخ الصغير وبكت المسكينة. فلما رأى الله تعالى ذلها وانكسارها وفجيعتها حصلت المعجزة، وأنطق الله هذا الصبي فقال لها: يا أماه،
اصبري فإنك على الحق. ثم انقطع صوته عنها وغيب في القدر مع إخوته، وفي فمه بقايا من حليبها، وفي يده شعرة من شعرها، وعلى ثوبه بقية من دمعها. ما أقسى هذا الموقف. تنظر المسكينة إلى عظام أولادها الذين قتلوا أمام ناظريها، أصبحوا ذكريات كانت تستطيع أن تحول بينهم وبين هذا العذاب بكلمة كفر تسمعها لفرعون، لكنها علمت أن ما عند الله خير وأبقى. ثم لما لم يبق إلا هي أقبلوا إليها كالكلاب الضارية، حملوها ليقذفوها في الزيت، فالتفتت إلى فرعون وقالت: لي إليك حاجة. فصاح بها وقال: ما حاجتك؟ فقالت: أن تجمع عظامي وعظام أولادي فتدفنها في قبر واحد. ثم أغمضت عينيها وألقيت في القدر، واحترق جسدها وطافت عظامها. فلله درها ما أعظم ثباتها وأكثر ثوابها. ولقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء شيئا من نعيمها، فحدث به أصحابه وقال لهم فيما رواه البيهقي: لما أسري بي مرت بي رائحة طيبة، قلت: ما هذه الرائحة؟ فقيل لي: هذه ماشطة بنت فرعون وأولادها. شكرا لكم.